اهلا بيكم في فيديو جديد قناة طيور الزينة للمبتدئين. الفيديو بتاع النهاردة مهم جدا لأي واحد عنده عصافير او هيبتدي يشتري عصافير، لان في الفيديو ده هنقدم اهم 5 نصايح لو انت الفترة اللي جاية دي مقبل ان انت تشتري عصافير بادجي اللي هي الاسترالي. لازم تكون عارف ال5 حاجات دولت، فركز معايا في الفيديو ما تفوتش ولا نقطة من ال5. يلا بينا خلينا نبدأ، ولكن خلوني الاول افكركم ولو لسه ما عملتليش لايك واشتراك للقناة تعمل لايك بسرعة واشتراك علشان نفيد اكبر عدد ممكن من الناس. زي ما اتفقنا هم 5 نصائح مبدئية وأولية، من أهم النصائح اللي لازم تكون عارفهم. هقولك ال5 نصائح كلهم مرة واحدة، خلي المعلومة بسيطة على قد ما أقدر عشان تتقبلها وتبقى سهلة عليك. ادي القايمة ب5 نصايح للمربي الجديد واللي بنأكد اللي هم ضروريين جدا. هناخد حاجة حاجة ونتكلم عنها باستفاضة. اول حاجة لازم الجوز اللي هنشتريه نكون متأكدين اللي هو متوالف، يعني بنشوف ان الجوز بيأكل بعضه وبيهرشوا لبعض. كل ده علامة من علامات التوالف، واقفين جنب بعض مفيش خناقة حاصلة بينهم، كده يبقى الجوز متوالف وكويس. طيب، لازم اكون عارف عمر العصافير اللي انا هجيبها. العصافير البادجي او الاسترالي بتكبر وبتبلغ عند سن من 7 ل8 شهور، يعني على حسب برضو صحة العصفور. من 7 ل8 شهور بيبتدي العصفور يبلغ، فلازم اكون متأكد ان هم سنهم كبير وبالغ لو انا جايبهم بهدف ان انا عايزهم يبيضوا عندي وينتجوا. طيب، لازم اكون متأكد اللي هما ذكر وانثى علشان ابقى ضامن عملية الانتاج السليم، ما اجيبش ذكرين او نتايتين ويفضلوا عندي بالسنين واقول هما ليه مش شغالين، هما ليه ما بيطلعوش زغاليل. فلازم اكون متأكد اللي هما ذكر وانثى، وانا هوريكم بالفيديو دلوقتي ازاي تعرف الذكر من الانثى وازاي تعرف عمر العصفور. الصورة اللي قدامك ديت بتوضح لك منطقة الكير، والكير هي مناخير العصفور او الجزء اللي فوق المنقار بتاعه. كل لون للكير ده، الكير ده بيتغير الوانه على حسب عمر ومزاج العصفور. يعني الصورة اللي قدامنا ديت الجزء اللي فوق صورة كير ذكور جاهزة للتزاوج، بيبقى لونها كده. والجزء اللي تحت دوت بتاع الإناث لون كير إناث جاهزة للتزاوج. الفيديو اللي هتشوفوه دلوقتي دوت فيديو لعصفور بالغ ذكر عمره كبير معدي السنة. هنشوف كويس الخطوط اللي فوق دماغه اللي هي السودة ديت، هتلاقي في حتة بيضة خالص فوق كده، ده معناه اللي هو بلغ وكبر، لأن كل ما هيكبر هو صغير الخطوط دي كانت كاملة وابتدت ترجع لورا كده، كل ما يكبر بترجع لورا. الكير بتاعه هنلاقيه ازرق زاهي، وده معناه ان هو ذكر بالغ. من عين العصفور، العصفور الصغير بيبقى لسه عينه كلها سودة مفيهاش اي حلقات بيضة. العصفور لما بيكبر بيبقى حوالين عينه كده في حلقة بيضة زي ما انتوا شايفين في الحالة ديت. في حلقة بيضة كده، الحلقة دي كل ما بتكبر كل ما بيبقى عمر العصفور كبر اكتر. ولما تكون مش موجودة خالص يعني في الزغاليل او الشبابات بتبقى شبه مختفية خالص. كل الحاجات دي بتدل على عمر العصفور عشان لما اجي اشتريه اتأكد ان هو شغال ويكون عصفور كبير. طيب، ده كان رقم 1. رقم 2 القفص المناسب وايه مستلزمات القفص المناسبة. القفص المناسب لعصافير البادجي بيبقى عرضها من 60 ل90 وطولها من 40 ل60 والارتفاع من 50 ل60 سنتي، وده بيبقى مناسب جدا لعصافير البادجي. طيب، المستلزمات اللي بتبقى موجودة في القفص،
اول حاجة لازم يكون موجود المكسم اللي هو الاحمر اللي قدامكم ده، اللي هي الوقافة العصافير بتقف عليها. في ناس بتفضل الخشب وفي ناس بتفضل البلاستيك. المهم عندي اللي تكون المكسم دائري مش مستطيل عشان ما يتعبش رجل العصفور، ويكون ثابت كويس ما بيتحركش عشان في مرحلة التزاوج يكون ثابت كويس وما يتهزش بالعصافير وقت التزاوج. وبرضه يفضل ما يبقاش عريض قوي، لازم يكون حجمه زي اللي قدام عينيكوا كده عشان ما يتعبش عضلات العصفور. تاني حاجة اللي قدامنا دي مساكة سيبيا وعليها عظم الحبار. عظم الحبار ده بيبقى موجود بصورة دايمة جوه القفص لأن بيمد العصفور بالكالسيوم اللازم. طبعا الأكالة والمسقة من الأساسيات اللي بتبقى موجودة في القفص. مسقة المية بنملى مية تغسل كويس، نملى مية ونحطها في القفص، وبتتغير في الصيف كل يوم، في الشتاء ممكن كل يومين بعد ما نغسل كويس نغير المية، وبتبقى موجودة بصفة دايمة. الأكلات في نوعين زي ما انت شايف قدامك، في أكالة خارجية وفي أكالة داخلية. الأكلة الخارجية ديت عشان لو هتحط خضار أو فواكه أو بيض بالبقسماط، والداخلية ديت بتبقى للحبوب بتاعة الأكل. طيب كده بيكون عرفنا حاجتين من الخمس نقط اللي معانا. أول حاجة جوز متوالف، وعرفنا ازاي عمر العصفور نعرفه، وعرفنا ازاي نعرف ذكر ولا نتاية. تاني حاجة عرفنا القفص المناسب، وعرفنا مستلزمات القفص. تالت حاجة هنتكلم عنها النهاردة هي مكان القفص، وإيه هو العش المناسب للقفص. مكان القفص من الأساسيات في تربية العصافير. أولا لازم يكون متثبت كويس، ما يكونش بيتهز من هوا أو من أي حاجة، لازم يكون تثبيته قوي. تاني حاجة ما يكونش عرضة للشمس طول الوقت، ولا عرضة لتيارات الهواء المباشرة طول الوقت، لأن ده هيضر العصفور جدا وممكن لا قدر الله يموت العصفور. يعني لو بتربي في بلكونة مثلا، واحنا في أيام زي كده شتاء الجو بيبقى ساقعة، في طرق حماية تناسب القفص عشان تحمي العصافير من البرد، وده عاملين بيه فيديو تقدر تخش على القناة وتراجع الفيديو دوت. طيب ثبتنا القفص كويس وبعيد عن الشمس طول الوقت او بعيد عن التيارات المباشرة للهواء. في حاجة لازم اجيبها للقفص، عش او بياضة للعصافير. العش او البياضة بتاعت العصافير بتبقى زي اللي قدامك ديت، هي ليها اشكال كتير وانواع كتير، ولكن انا بحب النوع دوت لانه بيبقى مفيد جدا. في 4 أو 3 فتحات قدامك دول بتوع التهوية، وفي نفس الوقت بينوروا للعصفور جوه العش عشان يبقى شايف كويس. في باب من فوق للعش، وفي باب من الجنب للعش. في عشوش بيبقى فيها باب واحد من الجنب، انا بفضل البابين عشان لما احب اتابع العصافير بفتح الباب اللي من فوق وما بسبب لهمش اي ازعاج. العش ده كمان بدرج تقدر تشيله وتنضفه وتحطه تاني، غير العشوش التانية بيبقى فيها خشبة كده. انا بصراحة بفضل العش ده جدا ومناسب جدا وحجمه كمان كويس، عشان لو ربنا كرم وجابت مثلا عصفورة 5 6 بيضات، لما الزغاليل بتبتدي تكبر العش الصغير بيبقى ضيق عليهم نسبة، لكن العش ده بيبقوا واخدين راحتهم فيه، بيبقى كبير وبيقدروا يتحركوا فيه بسهولة. الأم أو الأب بيقدروا يخشوا يأكلوا زغاليلهم وينضفوهم بسهولة. فأنا بفضل بصراحة العش بيبقى بالحجم دوت ويكون ببابين وبدرج. عايز تجيب العش التاني ماشي شغال، في ناس شغالة بيه وما بيشتكوش منه. ده بالنسبة للقفص والعش المناسب. طيب هنتنقل بعد كده للنقطة الرابعة وهي الهدوء.
الحاجة المعتادة بقى ان اي واحد بيشتري عصافير لسه جديد، تلاقي دايما ايه، كل شوية يفتح يشوف بيعملوا ايه، بياكلوا ايه، ده ماكلوش، ده بابادوش، ده هيعملوا، ده يسوي. اللي انت بتعمله ده كله بترعب العصفور حرفيا. العصفور بيحب الهدوء وعدم الازعاج. يعني انت جبته وحطيته في مكانه المناسب وحطيت له اكل ومية، خلاص مش مطلوب منك اكتر من كده. تسيبه بقى يهدى ياخد على المكان. ممكن يقعد اول 24 ساعة ما يحطش بقه في الاكل، وده لان هو بيبقى خايف ومرعوب من المكان. بعد كده بيبتدي ياخد واحدة واحدة على المكان وبياكل وبيشرب. اهم حاجة اللي انت توفر له الهدوء، لان من غير الهدوء دوت ممكن ما ينتجش عندك خالص. اخر نقطة معانا النهاردة هي الاكل المناسب لعصافير البادجي. عصافير البادجي بتاكل كأكل أساسي البلكم والفلارس والدنيبة. دول التلات بذور اللي الأساسيين للاسترالي. ده اللي قدامنا دوت بلكم، والبلكم والفلارس والدنيبة بيتضافوا على بعض بنسب. مينفعش ادي بلكم بس، العصفور يليس مني ويليس يعني يسمن وممكن ما ينتجش. وما ينفعش ادي فلارس بس، وبرضه ما ينفعش ادي دنيبة بس. بيبقى نسب وبتبقى بخلطة. وهقولك يا اما تجيبها جاهزة من محل عصافير، يا اما انت تخلطها، وهعمل لكم فيديو بالنسب المناسبة لاكل الاسترالي. طيب، ممكن عصفور الاسترالي ياكل خضروات، ممكن ياكل فواكه، ممكن ياكل قمح منقوع. الخضروات ما ينفعش تديله اكتر من مرتين في الاسبوع عشان ما يعملوش اسهال. خضروات ممكن ياكل عود جرجير، ممكن ياكل برسيم، ممكن جزر مبشور، ممكن كوسة مبشورة. كل الفواكه دي بتفيد العصفور جدا جدا جدا. ممكن فلفل اللي هو الرومي، فلفل الوان، فلفل حراق، كل الحاجات دي كويسة للعصافير البادجي وبتفيدها بفيتامينات زي فيتامين سي وغيره. طيب، ايه تاني ممكن اقدمه للعصفور كفواكه؟ ممكن تفاح، ممكن يوستفندي، ممكن موز، ممكن جوافة. ولكن احذر من البذور بتاعة الفواكه. البذور دي قاتلة، ممكن تقتل العصفور. يعني اي فاكهة تداله زي التفاح مثلا لازم تكون بدون بذور. وطبعا الخلطة الغنية عن التعريف، البيض بالبقسماط. البيض بالبقسماط برضو عملنا فيديو مفصل ليه، وبيتقدم كام مرة في الأسبوع وإيه فايدته للعصافير. ممكن ترجع للقناة وتشوفه. طيب، دول أهم 5 نصائح للمربي الجديد. لو انت استفدت مني بأي معلومة، ياريت ما تبخلش عليا باللايك وتعمل اشتراك للقناة عشان تشوف كل فيديو جديد بينزل عندنا. شكرا ليكم، وإلى اللقاء في فيديو جديد.